كيفاش نصايبوا الطبق ديال الدجاج اللي كيجي لذيذ وبنين واحد الطريقة اللي مختلفة ونبدلوا الطياب العادي اللي كنديروها الاخوان الدجاج. تبع معايا باش نوريك الطريقة سهلة وبسيطه، المقادير اقتصادية وتقدروا انكم تستافدوا منها. تبع معايا، وإلا عجبك الفيديو دير save الفيديو، partager مع الناس اللي كتعرف باش تعمل الفائده. تبع معايا الطريقه. بالنسبة للمكونات، هنا غادي ناخذ واحد الاناء، نضيفوا فيه شوية ديال الزيت وغادي نزيدوا عليه معلقه صغيرة ديال الزبدة كما كتشوفوا، كندوبوها وكنضيفوا الجنوحه ديالنا ولا الصدوره ديالنا ديال الدجاج، داكشي اختياري ديالكم الاخوان. من بعد كنخليو ان يتقلاو مزيان. بالنسبة للدغميره، الا بغيتوها تجيو يعني مدغمره مزيان خصكم تكثروا البصله، شحال ما كثرتوا النسبة ديال البصله بزاف شحال ما انها جات مدغمره. donc كنضيفوا البصله والمعدنوس ونحركوهم مزيان ونخليهم انهم يتقلاو على بعضياتهم كما كتشوفوا. هنا البصله من بعد ما طلقت الماء ديالها كنزيدوا العطريه، كنزيدوا الفلفل الاسود، الملحه، البابريكا ديالكم، الخرقوم، الزعفران، وما تنساوش الاخوان الورق ديال سيدنا موسى وشوية ديال البسيبيس وقاقله الا كانت عندكم. donc غادي نحركوا هذا الشيء كامل باش انه يطلق معنا الاخوان داك الماء هذاك. donc كما كتشوفوا كنزيدوا الحمص ديالنا من بعد ما فزيناه في الماء الاخوان ولا رطب، وغادي نزيدوا معاه نص كاس ديال الماء. صافي، هنا كنحيدوا الدجاج كما كتشوفوا، كنديروها الاخوان في واحد لاطه وندخلوها للفران انه يتحمر. هنا كنشدوا البطاطا كنقليوها الاخوان وكنحاولوا ان نضيفوها كما كتشوفوا في التغميره. من بعد الاخوان ما انها شدت راسها ولات شوية قاصحة، ما بقاتش يعني فيها النسبة ديال الماء اللي كثيرة. هنا نشدوا واحد البيضة كاملة مع شوية ديال المعدنوس تقريبا معلقه صغيرة، ونحاولوا اننا نضربوهم مع بعضياتهم ونضيفوهم بهذا الشكل كما كتشوفوا على البطاطا. من بعد الاخوان كنخليهم انهم يطيبوا على خاطرهم كما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه. من بعد هنايا الاخوان من بعد ما وجدت معنا غادي نضيفوا شوية ديال المعدنوس من الفوق على حسب الذوق. وهنا الاخوان غادي تكون واجد اللحم ديالنا ولا الدجاج، غادي نخرجوه كما كتشوفوا من الفران وكنحاولوا اننا نضيفوه من الفوق بهذه الطريقة هذه باش اننا نقدموها الاخوان. كيجي لذيذ وبنين، فيه واحد اللذة اللي هائلة، وهذه احسن وصفه تقدروا انكم ديروها في الدار ومختلفة على الطرق العادية، تقدروا انكم ديروها للعشاء ولا للغداء وبالصحه والراحة. الى عجبك الفيديو خلي واحد القليمه، ما تخسر حتى شي حاجة وشي دعوه ديال الخير باش المرة الجاية نخليك فيديوهات اللي هي جديدة، وما تنساش دير الحركة ديال explore، partage الفيديو مع الاصدقاء ديالك اللي كتعرفهم، وبصحه والراحة.